السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طلاب تالتة ثانوي، بص يا شباب، احنا طبعا كنا في الحصة الأساسية اشتغلنا الملف الدائري وشرحنا نظري الملف الحلزوني، فمعانا هنا الحالات الخاصة للملف الحلزوني وعدد مهم من الأسئلة اللي فيها شغل تقيل. هنفرم الملف الحلزوني عشان إن شاء الله الفترة الجاية هتنزل لنا حصة طويلة شوية هيبقى فيها أسئلة غير كل اللي هيتحلوا دول كمراجعة على الجزء اللي فات من الفصل كله. أنا تعبان شوية فاستحملوني حبتين، إن شاء الله هنستفيدوا كويس من المحاضرة الصغيرة اللي هنعملها دلوقتي، وربنا يسهل ونعدوا الكريب ده على خير. بس إيه، عينك كده معايا وافتح مذكرات الشرح بتاعتك، إن شاء الله نستحمل الحتة دي وصحتي تجيبني لحد ما نخلص الجزء ده. يلا بينا نبدأ مع الحالات الخاصة للملف الحلزوني. ربنا يعدي الكريب ده على خير. ايه الجهاز ده؟ هنبدأ الأول بوصف بعض الحالات الخاصة عن الملف الحلزوني، ثم هنبدأ نحل عليه شوية أسئلة عشان نطبق عليه. الشغل ده طبعا عندك في مذكرة الشرح، ولكن هنشتغله بإيدينا عشان نشوف الحالات ماشية إزاي. أول حالة من الحالات الخاصة اسمها حالة اللفات المتماسة. حالة اللفات المتماسة يعني اللفات اللي لازقة في بعضها. أساسي أو طبيعي الملف الحلزوني الطبيعي بتاعه إن الحلقات متباعدة عن بعض، يعني الشكل الطبيعي للملف الحلزوني بيبقى كده، فده بيخلي فيه فراغ ما بين كل لفة والتانية، ده الطبيعي. أما أجي أنا أقول لك في السؤال لازم أقول ملف حلزوني لفته متماسة. أنا لما أقول لفته متماسة يعني القصد إن لفته دي لازقة في بعضها، مش سايبة بينها فراغات، فيبقى الوضع كده. يوم لما يقول لك إن لفات متماسة، أنا هنا عندي قانون أقدر أستخدمه إن طول الملف الحلزوني ده يتجاب إزاي؟ بقطر السلك. قطر السلك يعني 2 ار داش. قطر السلك مش قطر الدايرة، السلك ذات نفسه ليه قطر، تضرب قطر السلك في عدد لفات السلك. يعني ايه؟ لو السلك ده مكون، عد معايا، من لفة 2 3 4 5 6 7، وانا عرفت ان سمك السلك ده قطره سنتي. طب واللفات لازقة في بعضها، يبقى سيادتك لو جبت اللفات دي وضربت سمكها في بعضها هتجيب طول السلك على بعضه، وبناء عليه تقدر هنا تجيب طول السلك. طول السلك اللي هو طول الملف الحلزوني، يعني المقصود بيه اللي هو طول الحتة دي على بعضها بضرب مين في مين؟ قطر السلك ذات نفسه في عدد لفاته. أيوة، بس هل دي قاعدة عامة أو حالة عامة؟ لا، القانون ده مش من حقك تستخدمه إلا لو اللفات متماسة. هتقولي طب ليه؟ ما هي اللفات لو مش متماسة واستخدمت ده هيجيب إجابة غلط، لأن أنت مش هتبقى حاسب الأجزاء الفاضية اللي في النص دي بكام، فأصبحت ما جبتش طول المنطقة مظبوط. يبقى أنا أقدر أستخدم القانون ده لما تكون اللفات متماسة، وهوريك ده في مسألة حالا دلوقتي. يبقى الكلام ده بيطبق إمتى يا فندم؟ على حالة اللفات المتماسة. القواعد الخاصة تتحفظ كويس. طيب الحالة الخاصة التانية، بص معايا، لو عندي ملف دائري وقال لك في السؤال هذا الملف أبعدت لفاته، يعني الملف كان دائري وقمت ماسك طرفيه وعاملهم كده، كده انت بتحوله من ملف دائري لملف حلزوني، حلقاته كانت جوه بعض خرجت من بعض. طب لو عندي ملف حلزوني وقام قايل لي في السؤال ضغطت لفاته، يبقى الدائري لو أبعدت لفاته تحول من دائري لحلزوني. طب لو حلزوني وضغطت لفاته هتخش جوه بعضها، فهتحول من حلزوني لدائري. دي زي دي، يعني الاتنين نفس القاعدة نفس المبدأ بيحل عليهم. قول لي اعمل ايه؟ بص يا باشا، قانون كثافة الفيض للملف الدائري ميو ان اي على 2 ار، خدناه. طب قانون كثافة الفيض للملف الحلزوني ميو ان اي على ال. طب هات لي بينهم علاقة، اقسمهم على بعض، كثافة فيض الدائري على الحلزوني. طيب يبقى هتعمل ايه؟ هتقسم ميو ان اي على 2 ار وتروح تقسم على التاني، بس بدل ما نقسم نضرب ونشقلب عشان يبقى الشكل اسهل، فنخليها ميو ان اي على ال بالمقلوب. هو في الاخر نفس الملف، ملف واحد كان دائري وبقى حلزوني، او حلزوني وبقى دائري، بس هو نفس الملف. انا معايا ملف واحد وهبعد لفاته او اضغط لفاته، كده حضرتك الميو ان اي دي هي الميو ان اي دي.
ونفس الملف، بس في اختلاف وحيد، انه هو حلزوني ليه طول وانه هو دائري ليه قطر، فبالتالي ده ما يطيرش مع ده، فتوصل لقاعدة ذهبية جت قبل كده لجنة، ان النسبة بين كثافة الفيض للملف الدائري الى الحلزوني تساوي طول الملف الحلزوني الى قطر الملف الدائري. طبعا الاثبات مش هتثبته في اللجنة، بتثبته في البيت تتدرب بس تقتنع جه ازاي، انما انت في الاخر هتنفذ على طول. حالات خاصة هحل عليها دلوقتي، انا بس بقنعك بيها عشان لما اجي احل تبقى عارفها جاهزة. امتى اطبق القاعدة دي؟ ملف دائري تحول لحلزوني او حلزوني تحول لدائري. تحل كده على طول تخلص معاك في 30 ثانية، مليون في المية الحل هيبقى هنا. اما امتى من حق استخدم ده؟ لما تبقى اللفات متماسة. الحالة الاهم اللي جالها سؤال اللجنة اللي فاتت على طول، اقسم بالله بنحكيها من 2009، حالة معروفة جدا بس ما بتجيش كتير، ولكن لسه جاية اخر لجنة، هوريك سؤالها كمان شوية. حالة قطع جزء من ملف حلزوني وإعادة توصيل الجزء المتبقي إلى نفس الدائرة الكهربية. أنا رايح في داهية، صوتي ضايع وكان عندي دور عماني، فخدت كام يوم أنا ما كنت شايف قدامي، فاستحملني معلش. الحالة بتقول لو عندي ملف حلزوني قطع جزء منه، ركز معايا. لو ده كده يا باشا ملف حلزوني، تعالى نفترض إن هو طوله مثلا 4 متر، ويحمل جواه او عدد اللفات اللي فيه يعني مثلا 100 لفه. هقطع ربعه مثلا، هقطع جزء منه بالمقص. طيب قطع جزء وبعدين وتم توصيل الجزء المتبقي بنفس المصدر، يعني بنفس البطاريه. كده ايه التغيرات اللي حصلت لهذا الملف؟ اولا انت قطعت جزء منه، يعني مليون في المية طوله ماله هيقل. طول السلك اللي انت مصنع منه الملف هيقل، وطول الملف ذات نفسه الطبيعي انه هيقل، وممكن انا ارجعه لوضعه تاني، بس انا اقول لك ان انا هعمل ده. بس مبدئيا الطبيعي ان الطول هيقل، ما انت قاصد حته. طب الطول هيقل وعدد لفاتك اكيد هيقل، لان انت قصيت الربع مثلا، قصيت حته، ففي حبه لفات اترموا في الشارع، يبقى اكيد العدد الكلي ماله هيقل. طيب ومقاومه السلك وربنا هتقل. طب ليه يا مستر؟ لان ار اخويا بتساوي رو اي في ال على ايه، فلما تقص حته الطول هيقل فالمقاومه هتقل رسمي. طب والمقاومه لما تقل يعني التيار ماله هيزيد، يبقى السلك ده المفروض ملفك التيار فيه هيزيد. طيب وايه كمان؟ لسه في تاني. طب عدد لفات وحده الاطوال، يعني عدد لفات المتر الواحد اللي احنا سميناه ان سمول، خدنا الكلام ده، هيحصل له ايه؟ بص معايا كويس. لو كان الملف ده طوله 4 متر وفيه 100 لفه، قمت انا قاصص ربعه، يعني اللي ناقص 3/4. حلو. ال 100 لفه دول لما يتوزعوا على 4 متر، يعني كل متر فيه 25 لفه، يبقى سيادتك لما هتقص ربعه هترمي 25 لفه، فهيتبقى لك 75 لفه، وهيبقى طوله 3 متر بس، لان انت قصيت الربع، ربع الاربعه واحد. لو قسمت حضرتك 100 على 4 تديك 25، ولو قسمت 75 على 3 تديك 25. ايوه نسبة كل متر هي، لانه في الاخر كل متر يشمل نفس العدد من اللفات. انت هتقص جزء هيطلع بلفاته، فمش هيأثر على نسبة عدد اللفات الباقية، فبالتالي عدد لفات المتر الواحد تظل قيمة ثابتة. وطبعا التوصيلية الكهربية والمقاومة النوعية أكيد هي كمان تظل قيم إيه؟ ثابتة. كل ده أنت ممكن تسأل عنه نظري، وده اللي حصل في اللجنة اللي لسه معدية. وأقسم بالله الكلام ده أنا بحكيه للعيال من 2009، من أول ما مسكت القلم على السبورة. دي قاعدة في المنهج محدش بيهتم بيها. ليه؟ ما بتجيش امتحان كتير. هو بيلعب على الحاجات دي، العيال بتحس اللي هو إيه؟ ما شافهاش قبل كده في امتحانات كتير فمش مهمة، فبيجيبها. هتقولي طب ما هي لسه جايه اخر سنه يجيبها تاني، الله اعلم، مش قصتي.
تدرس كل ما يمكن دراسته. طيب لو قلت لك بقى عشان في حته رياضيه هنا، هات لي النسبه بين كثافه الفيض قبل الى بعد اعاده التشكيل او قبل الى بعد القطع. اسهل قانون تستخدمه هنا ميو ان سمول اي، كان شكل من اشكال قانون الملف الحلزوني. طب ليه؟ عشان لما اقسم ميو ان سمول اي على ميو ان سمول اي، ما انت هتقسم ده على نفسه، ما هو كان حلزوني بقى حلزوني، بس في حالتين طبعا معامل النفاذيه ثابت، وانا لسه عامل لك اقناع اهو ان سمول هي كمان ثابته، كده تبقى النسبه هي نسبه التيارات بس، صح كده؟ طب ما انا كده اقدر اجيب لك قاعده ذهبيه في القطع هنا بتقول ان كثافه الفيض متناسبه مع شده التيار بعلاقه طرديه، فده يخليها متناسبه مع المقاومه بعلاقه عكسيه، فده يخليها متناسبه مع الطول بعلاقه عكسيه، لان المقاومه والطول بينهم علاقه طرديه. القاعده دي مهمه جدا، بتخلص اسئله بالهبل. الحالات الخاصه للملف الحلزوني الثلاثه اللي انا شرحتهم مهمين جدا. تعال بقى نطبق عليهم ونشوف السؤال ممكن يجي ازاي. هنبدا مع السؤال، طبعا دي اسئله في مذكره الشرح معاك، بنترقم في السؤال او في المذكره رقم 9. سلك معزول قطره 2/10 سم، ده قطر السلك، يعني 2 ار داش للسلك، قطر السلك ذات نفسه. لفه اتلف حوالين ساق حديد معامل نفاذيته 2 في 10 أس سالب 3، ده الميول اللي هتستخدمه هنا، عشان هنا هو لف حوالين ساق حديد، يعني وسط المحيط بالملف حديد مش هواء، بحيث تكون اللفات متماسة اهي اهي، يعني الحالة حالة لفات متماسة على طول الساق. لو مر تيار 5 أمبير، ادي الشدة، احسب كثافة الفيض عند منتصف محوره. هنا في عيال بتسأل سؤال منطقي، مستر السؤال مش موضح نوع الملف، هو دائري ولا حلزوني ولا؟ وجهة نظر باشا، بيقول لك عندي قلب معدني هلف عليه ملف حلزوني. ايوه يا مستر، ما هو ما قالش حلزوني، ما هو ما فيش احتمالات. حضرتك لما تجيب ساق وتمسك سلك تلف عليها على الساق، هيطلع ملف نوعه ايه؟ حلزوني. اي ساق يلف عليه ملف هيبقى حلزوني، لان اللفات لازقه في بعضها، فبالتالي لفه جنب لفه جنب لفه جنب لفه حلزون. يبقى انت هنا عايز تحسب ايه؟ كثافه فيض ملف حلزوني اللي قانونها ايه؟ ميو ان اي على ال، ملف الحلزون. معامل النفاذيه معطى، عدد لفاتك مش موجود، شده التيار معطى، طول الملف مش موجود، بس انت مش واخد بالك ان من حقك تستغل القاعده بتاعت لفات متماسه. عشان كده اللعبه بتبقى انك تكون عارف القاعده بس. في اللفات المتماسه لسه قايلين ان طول الملف الحلزوني يصبح قطر السلك في عدد لفاته، عشان اللفات متماسه اهي القاعده اهي. يعني يصبح هذا القانون ميو ان اي على طول الحلزون اللي انت هتشيله وتحطه قطر السلك في عدد لفاته، عشان اللفات متماسه، وطبعا العدد هو العدد مع بعض، فاقدر احل من غير العدد. فاصبح انت هتحل بقانون شكله عامل ازاي؟ ان كثافه الفيض بتساوي ميو اي على 2 ار داش. معامل النفاذيه معطى، شده تيارك معطى، قطر السلك معطى، محتاج بس يتحول عشان بالسنتي هيبقى متر. ينفع احل كده وينفع احل بطريقه تانية. طيب ايه هي الطريقه التانية؟ ان انت بعد ما تعوض مره واحده في القانون، تطلع معاك كده صح وتطلع معاك كده صح، يعني عوض وابقى طير انه وانت بتحل، مش فارقه، هتطلع في الاخر النتيجه اهي 5 تسلا. هتقول لي مستر سؤال سهل، والله كمان شهرين ما هتفتكر، مش هقول لك في الامتحان، دي حالات خاصه. هوريك حالا سؤال لجنه بيلعب ازاي، حلقه هو بيلعب على انك هتبقى نسيته، لانه بيذكر في حصه على مدار السنه، فركز على الحالات الخاصه عشان بتنزل لجنه. طيب تعالى بص معايا، ده كان في امتحان ازهر، ملف لولبي طوله 20 سم، ادي طول الملف اللولبي،
يمر به تيار يولد فيض كثافته، ادي كثافة الفيض عند منتصف محوره. امسك الحالات الخاصة. ضغطت لفاته، لولبي ضغطت لفاته، فيتحول من لولبي لدائري. ما تفكرش، تقول لي كده على طول كثافة فيض الدائري إلى كثافة فيض الحلزوني تساوي طول الحلزوني إلى قطر الدائري. لسه عامل له الإثبات من 5 دقايق. تثبت إثباتك في اللجنة غلط عشان هتضيع وقت على هي النتيجة هتطلع كده رسمي. عوض في القانون ويمشي. بص، ضغطت لفاته فإذا كان قطره 10 سم اوجد كثافة فيض المركز مركز الملف في هذه الحالة. قطره في الحالة الثانية، يعني قطره بعد ما بقى دايرة، ما هو كان حلزوني وبقى دائري، فأصبح قطره كام اهو 10. يعني دي 2R بتاعت الملف الدائري. تعويض مباشر، بس تكون فاكر الحالة في الامتحان. كثافة الفيض والملف دائري، ما هو ده اللي أنا مش عارفه، هذا المطلوب اللي هو في الحالة الجديدة. اعمل مقص. عايز تحسب ده يبقى ده في ده على ده. يعني هضرب كثافة فيض الحلزون في طول الحلزون على قطر الدايرة. كثافة الفيض للحلزون معطى، طول الملف هو حلزوني معطى، قطر الملف لما بقى دايري قطره على بعضه 2R على بعضها معطى 10. ومش هحول لأن الاتنين بالسنتي. يعني أنا كل اللي هعمله 4 في 10 أس سالب 3 في 20 على 10 بس لأن دي 20 في 10 سالب 2 ودي 10 في 10 سالب 2 عشان الاتنين بالسنتي. واسمه ممكن ما احولش وتطلع صح طبعا. يمشي الصفر مع الصفر، يعني كده مفيش مقام. يعني النتيجة من غير آلة ولا بتاع 8 في 10 أس سالب 3 تسلا. مستر والله العظيم أسئلة امتحان، أقسم بالله السؤال أخو ده مش نفس الأرقام اللي هو دائري وحلزوني، كان في امتحان ثانوية عامة نظام حديث، ولو فاكر كان في الدور الأول 2022. هدور لك عليه وهحطه لك في عينك. أنت بتستهي في الأسئلة دي ليه؟ حلها ما بياخدش وقت، هو بيلعب على إنها حالة خاصة، فأنت مش هتفتكر المبدأ. أيوة باشا، بتخش لجنة فيها 8 فصول في دماغ واحدة، فوانت قاعد في اللجنة تحت ضغط إنك تفتكر معلومات شبه دي مش سهل، إلا لما بتكون شاطر ومذاكر مرة واثنين وثلاثة وعايد على المعلومات على مدار السنة. أما وانت في الحصة سمعت المبدأ حليت عليه خلص، مش هتحس إنه صعب عشان انت لسه سامعها. إنما مع مرور الأيام تدرس كام مادة في السنة، كل مادة فيها قد إيه. طيب إذا لو ما تعادش وتزاد الكلام ده كذا مرة، انت لما بتستهيفه ما بتركزش معاه، فمع كبر المنهج بتقع منك تفاصيل هبلة شبه دي. السؤال اللي بعده كان في امتحان الجمهورية الدور الأول 24 ثانوية عامة نظام حديث أهو. الدفعة اللي لسه قبل اللي فاتت، يعني كانت لسه قريبة 24. سؤال عادي جدا، ادرس الشكل ده قول لي أنهي قانون من دول يناسب حساب محصلة كثافة الفيض هنا. بس هنا هو بيختبرك في القواعد اليدوية، دارسها كويس فاهمها ولا لأ. سيادتك الحالة اللي قدامك نقطة تعرضت لفيضين، فيض جاي لها من الحلزون، فيض جاي لها من السلك ده. واحدها بدأ يقول لي والسلك ده مش بعيد شوية؟ يعني هل فيضه وصل لحد هنا؟ طالما مرسومين مع بعض يبقى الفيضين وصلوا. يا ابني الاختيارات كلها فيها الفيضين. فيض السلك بص تياره الأعلى يبقى فيضه داخل لجوه، والحلزون على يمينه اهو، يعني كده السلك يبعث لهذه النقطة فيض للداخل. أما الحلزون قلنا بقاعدة اليد اليمنى العكسية، طياره جاي كده اهو يا بشر، طياره جاي كده اهو، طالع من على الضلع اللي مش باين، يعني معدي من ورا الملف، فتشاور بالأربع أصابع على اتجاه الطيارة اهو من ورا، يعني الفيض جاي كده، يبقى اتجاه الفيض هنا يمينا. يا رب الحلزون فيضه يمينا والسلك باعت له الفيض للداخل، اكرمنا يا رب. الحلزون فيضه رايح يمين
والسلك الفيض بتاعه جاي للداخل، وضع تعامد، واحد يمين واحد لجوه، فبالتالي واحد متجها لليمين واحد متجها للداخل، يعني بينهم عملية تعامد، فبالتالي المفروض تطبق قانون فيثاغورس، فبالتالي الإجابة السليمة قاعدة فيثاغورس. الجذر التربيعي المجموع مربع الاتنين. طبعا لو خدت الفرق غلط، مفيش فيثاغورس كده، ده فيثاغورس حساب الضلع مش الوتر، هنا احنا بنحسب مستحيل تطلع كده. طبعا حساب الوتر لقاعدة فيثاغورس، الجذر التربيعي المجموع مربع القيمتين. اهي. امتى كانت تبقى جمع؟ لو كانوا طلعوا الاتنين باعتين فيض في نفس الاتجاه. وتبقى طرح لو الفيضين في عكس الاتجاه. بنقول لك فيض جاي لجوه فيض جاي يمين، بينهم زاوية 90، في تعامد. اي تعامد طبعا فيثاغورس. هنا هو مش بيقول لك حل مسألة، هنا هو بيقول لك اختار لي شكل القانون المناسب. ده اختبار لايه؟ لايديك. ايديك عارفة القواعد بتشتغل ازاي؟ بتعرف تنفذها؟ بتعرف تتخيلها؟ ده كان في لجنة، يعني تفهم ان ده بينزل لجنة. ايوه بابا الاتجاهات مهمة جدا في اللجنة، تيجي كتير جدا. سؤال ما جاش حتى الان بالشكل ده في امتحان، ولكن فكرة حلوة قوي، فانا بحب اشرحها كل سنة للاطمئنان. ملف حلزوني بيقول لك اعرف لي نوع القطب اللي هنا ايه ونوع القطب اللي هنا ايه. كنا اتفقنا في الحصة ان انا باليد اليمنى العكسية هذا الاصبع اصبع الابهام بيشاور على اتجاه المجال واتجاه القطب الشمالي. ماشي، ركز معايا. النقط دي معناها ان التيار مش باين او السلك مش باين من هنا. طبعا التيار جاي كده يعني معدي من ورا. ماشي، في حاجة المفروض عينك مزغللة منها. المفروض التيار لما يعدي هنا من ورا يبقى يكمل حركة لقدام، ايوه، يفضل يلف، ومع اخر الملف ينزل من قدام. ما هو لو التيار بدأ يعدي من ورا يبقى المفروض مع اللف يخلص من قدام، ولو بدأ من قدام مع اللف يخلص وينزل من ورا. ازاي طرفي الملف مش ظاهرين؟ لا، افرد لي ظهرك. ادي السلك اهو، القضيب المعدني. لو التيار جه من ورا المفروض يتلف كده وبعدين ما يظهرش، وبعدين من هنا تلف كده وبعدين ما يظهرش، وبعدين يتلف كده وبعدين ما يظهرش، وبعدين وهكذا، ويجي مع اخر لفة ينزل. فلازم يكون فرع مش ظاهر وفرع ظاهر. طب تفسر بايه؟ اهو ان الفرعين مش ظاهرين. امشي معايا. التيار كده هيعدي من ورا، بص، ثم يظهر من قدام، ثم يرجع من ورا، ثم يظهر من قدام، ثم يرجع من ورا، ثم يظهر من قدام، ثم ايه ده؟ المفروض هنا يرجع من ورا. لا دي حته بنت لذينه، في سويتش هنا، في سويتش معمول هنا. انا هوقف الكاميرا ثواني وهجيب لك سلك اعملها لك قدام عينك حالا دلوقتي. بص يا باشا، هنعتبره دي الدعامه اهو، عمل اهو عشان الاغبياء، وهنعتبره ده سلك. بص يا ابويا، الطبيعي السلك ده لو بدأنا نلفه من ورا هنبدأ نلفه من هنا كده. بص، هنبدأ نلف من ورا، يبقى المفروض اللف يتم ازاي؟ من ورا لقدام. بص، يظهر لك جزء وجزء لا، ثم الجزء الجديد في اللفة الجديدة ما يظهرش وبعدين يرجع يظهر، صح؟ إذا لما نيجي بقى نلف السلك كامل هيبقى طرفه من هنا أهو، ثم نلفه كده بقى اهو، نقعد نلف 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 حلقات اهي. حلو كده، فتبقى الحلقات وضعها عامل كده. خليك بس معايا هريح لك الدنيا اهو، ماسوره متعفنه متوسخه، ما علينا. فهتبقى الحلقات كده اهي، انا بس عايزها بعيده شويه عن بعض اهي. تشوف ايه حضرتك؟ تشوف جزء وجزء يستخبى، وبعدين جزء وجزء يستخبى اهو، وبعدين جزء وجزء يستخبى، وبعدين جزء، صح؟ ده الطبيعي. بص، الطرف ده ظاهر لك والطرف ده مش ظاهر لك اهو، مستخبي من ورا اهو. نهايه الطرف دي اهي من ورا من عند انا اهي، انت مش شايفها من هنا الحته دي، انما الطرف ده باين. لازم اي ملف حلزوني يتلف كده. ايه بقى الكمين اللي ورايا ده؟ هقول لك يا باشا، هوريها لك، عينك معايا واحنا مش مستعجلين.
بص يا حماده، عينك معايا بقى. هنعمل ايه؟ هنبدا اللف عادي من ورا اهو. يبقى هنجيب ده كده ونبداوا نلفه كده، ثم نخش على اللفه الثانيه كده، بقت اهي عاديه، ثم نخش على اللفه الثالثه كده، صح؟ مش المفروض بقى اللفه الرابعه او ما انا لافف من ورا لقدام؟ لا، هعمل سويتش. السويتش ده هيتعمل ازاي؟ عينك معايا. هقوم هخلي السلك ده يتنى واقوم قلبه لورا. بص دي كده كده. ده كده مش الوضع الطبيعي لللف. المفروض لو هلف عادي اقوم ساحب لورا وارجع. هعمل السويتش ده كده، فهخلي الدوران من هنا يعكس. بص هنا انا كنت باجي من اللي فين؟ من ورا لقدام، من ورا لقدام. هنا بقى هبدا اهو من هنا من قدام وارجع الف العكس، فهلف كده. هتلاحظ ايه؟ ان السويتش اللي هنا ده اللي انا عملته هنا ده سبب ان بقى في هنا ملف وهنا ملف. هنا الملف تياره جاي من ورا لقدام، هنا الملف تياره جاي من قدام لورا. بص بقى عندي على الدليل. بص يا باشا، يا رب تفضل ثابته بس ما تقعش الحته دي. بص، عايزك تبص بقى كويس. الطرف ده مستخبي من ورا والطرف ده مستخبي من ورا. انت الطرف ده مش شايفه اهو، اخره جاي نازل من عندي، وده كمان اخره جاي نازل من عندي، عشان انا عامل السويتش اللي في النص هنا ده. من غير السويتش ده مستحيل يحصل كده. اصبح كده الوضع ان في ملف هنا غير الملف اللي هنا، يعني دول اصبحوا يا فندم ملفين. نركن دي بقى على جنب، نرجع لموضوعنا تاني. بص يا حماد، الفكره جايه منين؟ التيار هنا كده هيعدي من ورا لقدام لحد السويتش اللي هنا ده، ثم من هنا هيبدا من قدام لورا. يبقى انت هتكشف لي على ملفين. الملف ده معدي التيار فيه من الخلف للامام، يعني القطب الشمالي هنا. هنا المقصود بيها الحته دي، لان انا من هنا عملت ملف جديد بعد السويتش ده، فيبقى هنا شمالي وهنا جنوبي بقاعده اليد اليمنى العكسيه. تيجي في المكان اللي هنا، بص التيار بقى بيجي من قدام لورا، من قدام لورا. يبقى تقبض على الملف ده كده، فيبقى القطب الشمالي بتاعه من هنا والقطب الجنوبي من هنا. كده في اصبح 4 اقطاب، لان في ملفين، القطبين اللي في النص شمالي وشمالي، واللي بره جنوبي وجنوبي. هو بيسأل على القطب اللي عند المكان ده والقطب اللي عند المكان ده، هنا جنوبي وهنا جنوبي. حتى الآن الفكرة دي ما نزلتش لجنة. يوم ما هتنزل طوب الأرض هيتلخبط وهيفتكروا ملف واحد. مستر طيب خلاص أنا اقتنعت ويا عم الاختيار أهو وأنا موافق. أنا بقى أكتشف إزاي إن هما 2 مش واحد؟ أقول لك، أي ملف سيادتك تشوفه حلزوني مرسوم قدامك، تابع أطراف الملف. يعني الملف بدأ كده ولقيته بقى اتلف وخلص كده، ده كده ملف واحد، لأن طرف من ورا طرف من قدام، كده مظبوط. طول ما واحد عكس التاني كده مظبوط. أول ما تشوف حلزون، بص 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 أنا بص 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 اتلف كده، كده غلط. أكيد في سويتش في النص. ما ينفعش طرفي نفس الملف يبقوا الاتنين من قدام ولا الاتنين من ورا. جرب للصبح، مستحيل، لازم يكونوا ملفين كده. فدايما عينك مع اطراف الملف الطبيعي، واحد داخل واحد خارج، واحد من ورا واحد من قدام. ركز على الفكره كويس جدا عشان فكره مهمه. محلول عندك طبعا حل تفصيلي. سؤال رقم 13، الشكل المقابل يمثل ملفان لولبيين متماثلان اهم، كل واحد عنده تيار، ده تياره اي ده تياره 2 اي، واسهم التيار موجوده على الرسم. قول لي محصله كثافه الفيض عند نقطه اكس هتبقى لفين؟ فكر معايا شويه. سيادتك عندك كام منطقه فيض؟ منطقتين، لان في 2 ملف. تمام، انا موافق، اشتريت. التيار ده جاي منين؟ بص على الفرع اللي مش باين، يعني معدي من الخلف للامام، فتشاور له كده اهو. بص جيت من ورا، يعني انا ما جيتش قبضت على الملف ده كده، لان التيار مش جاي من قدام، ده جاي من ورا وداخل من هنا. يبقى التيار ده المفروض تقبض عليه من تحت كده، يعني لو انا واقف كده هقبض عليه من هنا كده، يلف التيار من ورا لقدام، يعني يبقى الفيض للداخل.
لاسفل. ده معناه ان الفيض هنا على محور الملف لاسفل. ماشي. الناحيه اللي هنا بص التيار جاي برضو من عند الفرع اللي مش باين، يبقى تلف صوابعك من ورا كده فيبقى فضل فين؟ لاعلى. كده واحد لاسفل وواحد لاعلى. ده معناه ان هما عكس بعض مش مع بعض. ايوه طب وكده بيطرحوا، ومين اللي بيكسب؟ الاكبر. مين الاكبر؟ اللي طياره 2 اي. ايوه خلاص، يبقى كده كثافه الفيض هنا عند نقطه اكس اتجاهها الاسفل. غلط غلط، واسمعني، ده انا ايدي وجعتني في الحصه من وصف الحته دي. حضرتك النقطه اللي اسمها اكس مش على محور الملف، دي بره. مش انا اتفقت معاك وقمت حتى مشمر لك في الحصه وشايل القلم وقلت لك الفيض جوه بيتحرك بره عكسه؟ يعني الفيض على محور الملف لو لاسفل يبقى خارجه لاعلى. وقعدت اعمل لك كده في الحصه وقعدتوا تضحكوا. هنا النقطه بره، يعني فيض الملف ده هيبقى جاي لها الاعلى. وهنا بص الفيض لاعلى تمام، واما يطلع بره يبقى الاسفل. الفيض يتحرك كده ويطلع بره يلف ويرجع تاني. حصل. نقطة اكس بقى حواليها فيضين عكس بعض، ايوه، وده اللي كسبان فعلا، بس كده فيض ده جاي عند اكس الاعلى مش لاسفل، لان النقطة اللي انا بدرسها مش هنا، النقطة هنا خارج الملف مش على محور الملف. اذا عينك معايا طبعا كده، بس الاجابة الصحيحة هنا لاعلى. الفيض المحصلة سيتجه الى اعلى الصفحة. عينك معايا بقى، لو فرضا ده ملف حلزوني هرسمه بسرعه كده، وليكن اهو، والبطاريه اهي، هيجي التيار كده، يبقى التيار هيتحرك كده من ورا لقدام، يبقى الفيض رايح كده. ثواني. يبقى كده الفيض يتجه الى اليسار، ده جوه الملف، ويطلع يلف بره كده او كده الى اليمين. لو بقول لك اتجاه الفيض عند نقطة اكس لفين وعند نقطة واي لفين، دي مش هي دي. اكس على محور الملف يبقى هتمشي مع اتجاه الفيض على محور الملف الى يمين الصفحة. طب واي، هي واي جوه واي بره، يبقى تخش بالفيض وتطلع تلف لي بره، يبقى الى يسار الصفحة. يبقى لازم تكون شايف النقطة اللي انا بدرسها على محور الملف ولا خارج الملف، عشان هنا غير هنا. قسما بالله السؤال اجابته السليمة الى الاعلى، وبالتالي الإجابة السليمة هي الاختيار ج إلى أعلى الصفحة. السؤال اللي بعده، لديك ملف لولبي، امتحان السنة اللي فاتت دور أول، سؤال نظري بربع جنيه. بربع جنيه. ملف لولبي طوله L، تتوزع لفاته بانتظام على امتداد طوله، ويتصل طرفاه ببطارية اسمها VB ملهاش مقاومة داخلية. عند اقتطاع اهو، حالة القطع اهي، في لجنة اهي، عند اقتطاع نصف الملف وتوصيل ما تبقى بنفس البطارية، قول لي مين من دول يقل للنص من غير ما تفتي، ما تهزرش، انا لسه حكيها حالا. سيادتك ايه اللي حصل؟ طولك قل للنص، ما انت قطعت نص، يبقى طول الملف هيقل للنص وعدد لفاته هيقل للنص، ما انت رميت نص الملف، ولما الطول هيقل للنص مقاومة الملف هتقل للنص، فتيار الملف هيزيد للضعف، فكثافة فيض الملف هتزيد للضعف، لأن الكثافة طردية مع التيار، والتيار عكسي مع المقاومة، والمقاومة طردية مع الطول، والطول طردي مع العدد. اللي أنا كنت لسه بحكيها، بنحكيها من قرن، ما بتجيش كتير بس هي جت. يعني أي حرف في الامتحان معرض إنك تقابله في الامتحان، ذاكر أي حاجة. هو بيقول لك شوف لي حاجة قلت للنص، ده المطلوب. إيه اللي بيقل للنص؟ الطول قل للنص والعدد والمقاومة. شوف حاجة منهم. عدد لفات وحدة الأطوال على مين يا عم؟ العدد ده ثابت يا باشا، عدد لفات المتر الواحد ثابت، ارجع اقرا الإثبات شوفه.
المقاومة الأمية وربنا دي اللي قلت للنص فعلا. شدة التيار لا دي زادت للضعف يا فندم. كثافة الفيض دي كمان زادت للضعف المفروض. فالحاجة الوحيدة اللي قلت للنص هي المقاومة الأمية. اختيار ب. خلص السؤال. سؤال في لجنة. الموضوع مش سهل وكتير جدا غلطوا فيه في اللجنة رغم انه مشروح، بس انت ما بتسترسش عليه، ما بتدلوش الضغط اللازم عليه، تعش كل فترة تراجع بما يرضي الله. فبالتالي كل حرف في المنهج مهم. ملف الأولبي ده كان في الاسترشادي بتاع السنة اللي فاتت، ما جاش في آخر السنة، كان في الاسترشادي قص برضه. ملف الأولبي تم قص 25% من عدد لفاته، وتم إعادة ما تبقى إلى نفس طوله الأصلي. إزاي يا مستر؟ يعني أنت بعد ما تقصه هيرجع لنفس طوله إزاي؟ طول الملف، يعني رجعنا مطينا اللفات، إنما طول السلك طبعا قل، ما أنت قصيت حتة. خلي بالك دي مش نفس معنى دي. بص يا باشا، أنا ممكن أعمل لك 10 لفات كده وأقص نص الملف ده، يتبقى كام لفة؟ 5، فلفهم 5 لفات كده متباعدين، فيدوك نفس طول الملف عادي. ايوه بس هو اللي يقول خلي بالك قص ربعه، افهم ان طول الملف، طول السلك قصدي، اصبح 3/4 ما كان. بص بيصيع، تم اعادة ما تبقى الى نفس طوله. ايوه كملف رجع نفس طوله، انما السلك اتقص منه حتة خلاص، فالملف هو اللي بقى نفس الطول زي ما كان، انما السلك كسلك كامل، سلك مفرود في ربعه اتشال، فاللي ناقص 3/4 طول السلك. تفرق؟ تفرق، لان لما السلك هيقل لل3/4 في طوله، يعني مقاومته هتبقى 3/4 قيمتها، يعني تياره هيبقى 4/3 من قيمته. علاقة عكسية. خلي بالك طول السلك قل لل3/4، يعني عدد اللفات هو كمان قل لل3/4، ما انت في ربع رميته، انما طول الملف كحلزون ده اللي رجع لنفس مكان قيمته. هات لي نسبة، فإن النسبة بين كثافة الفيض في الحالة الأولى إلى الحالة الثانية تبقى كام؟ سؤال خبيث قوي. ليه؟ بص يا باشا، إيه قانون كثافة الفيض للحلزون؟ ميو إن آي على إل. يلا نعوض ونشوف حصل إيه. كده كده معامل النفاذية ثابت، وهو ده المفروض طول الحلزون اللي في القانون، فده برضو ثابت. هقول لك رجعه زي ما كان كحلزون. عدد لفاتك قل لل3/4 بعد ما رميت الربع، تيارك زاد 4/3 من قيمته، لأن المقاومة قلت لل3/4 لما طول السلك ذات نفسه قل لل3/4. إذا العدد بقى 3/4، التيار بقى 4/3، 3/4 يروحوا مع 4/3، فأصبح في الناتج مفيش حاجة اختلفت، لأن الزيادة هنا عادلها النقص هنا، فراحوا مع بعض. فكده كثافة الفيض قبل التغير لو خدنا نسبتها لبعد التغير تدي 1، لأن التغير في تغيرين حصلوا أيوة في العدد وفي التيار، نفس القيمة بالعكس، وفي حصل الضرب هيروحوا مع بعض، وبالتالي والله السؤال إجابته 1-1. خبيث، ده سؤال خبيث والله العظيم، ده أصعب من اللي نزل في اللجنة، ده أخبث من اللي نزل في اللجنة. ده كان في الاسترشادي، ولما جت اللجنة قال له يا عم أنا راجل حنين، خد الفكرة الحلوة دي، أسهل دي، ولكن لازم نتدرب على كل الأفكار طبعا تحسبا لأي حاجة. السؤال اللي بعده، ملف الأولبي يتصل ببطارية اسمها في بي، ده كان في امتحان الأزهر آخر دفعة. مهمل المقاومة لو كثافة الفيض عند مركز محوره، عند المحور بتاعه كانت بي، استبدلناها ببطارية تانية 3 في بي، كثافة الفيض حصل لها إيه؟ والله سؤال كوميدي. ملف الأولبي يعني كثافة فيضه ميو إن آي على إل. إيه التغير؟ شلت بطارية حطيت بطارية بس يبقى أنا لا غيرت المعامل ولا العدد ولا الطول، هو نفس الملف. البطارية اللي هي الفي بي تأثر على آي، لأن التيار في بي على آر،
هل مقاومة السلك اختلفت؟ يا عم أنا ما جيتش جنب السلك، أنا غيرت البطارية، يبقى ار ما جيتش جنبها. طب البطارية حصل لها إيه؟ بقت 3 أمثال، يبقى التيار هيحصل له إيه؟ هيبقى 3 أمثال. يبقى كثافة الفيض هيحصل لها إيه؟ هتبقى 3 أمثال. بس شكرا. أنا بكلمك في أسئلة لجنة، لازم تقتنع إن مش كل أسئلة اللجنة عظيمة وفظيعة. ده لجنة ثانوية عامة، أزهر 25، اللي قبله استرشادي نازل من الوزارة 25، اللي قبله امتحان الجمهورية 25. أسئلة في المقبول جدا، بس فيها شغل، محتاجة تفكير. السؤال رقم 17 في الاسترشادي 25، اللجنة الدفعة ده لسه معدية، بس الاسترشادي مش آخر السنة الحقيقي. ادالك ملف حلزوني وملف دائري في المكان ده، يعني حلزون ودايرة عاملة كده اهو. فبيقول لك هات لي كثافة الفيض المحصلة عند نقطة سي، ومديك كل معلومات الملفين، تيار هنا وتيار هنا، نص قطر الدايرة، طول الحلزون، كل اللي انت عايزه موجود. هات لي بس القاعدة اللي هتحل بيها، جمع ولا طرح ولا فيثاغورس. بص يا باشا، تيارك طالع من هنا اهو على الحلزون، يعني على الفرع اللي مش ظاهر، يعني كده التيار معدي من الخلف للأمام. يبقى لما التيار يعدي من ورا لقدام، فيض الحلزون هيبقى متجه نحو يمين الصفحة، يبقى الفيض بيعدي على نقطة المركز وهو رايح يمين. طب بالنسبة للدايرة السهم اهو، يعني الحلقة دي تيارها طالع لبره كده، اتفقنا دي بنبص لها منظور جانبي، ونلف البريمة مع اتجاه التيار كده، البريمة بتتفك يبقى بتسحب عليك، ما انا لو بربط بزق لجوه، لو بسحب بزق عليا، صح؟ طب ما ده معناها ان فيض الحلقة هو كمان هيبقى جاي كده. لو بصيت للحلقة دي من هنا، تيارها طالع كده كده، يبقى هتلف مع عقارب الساعة من النظرة اللي هنا، فهتزق كده. في الحالتين نظرتك من هنا او من هنا، لو هتبص على الدايرة من هنا او هتبص عليها من هنا، الفيض هيتزق كده. من هنا هتزق كده، ولو جيت من هنا هتشد كده، ما تفرقش اقسم بالله. كل ده عشان نقتنع ان الفيضين مع بعض، فيض الحلقة وفيض الحلزون هيبقى في اتجاه واحد. للعلم انا ممكن اطبق على الحلقة اليد اليمنى العكسية، هي نفس التطبيق، هتمشي لي بالاربع صوابع مع التيار، اعتبرها لفة من لفات الحلزون. ينفع تطبق على الدايرة اليد اليمنى العكسية، هتمشي مع التيار كده، فهتلاقي الفيض راح كده برضه. امشي مع التيار مع اتجاه التيار اهو بالاربع صوابع، اليد اليمنى العكسية هي تنفع بديلة للبريمة في اي حتة على فكرة. يعني اقدر افهم من كده ان انا هجمع الفيضين. اي حاجة تانية في السؤال سهل، هي يعني عبقرية السؤال انك تبص صح، تكتشف طريقة جمع الفيضين، هيتجمع ولا يطرح ولا فيثاغورس، المحصلة هتتجاب ازاي، جمع بس، هتعوض كل دي ارقام معطيات. فبالتالي الفكرة بس هي اللي فيها سخافة شوية في التخيل، غير كده ارقام وآلة. السؤال اللي بعده، سلك مستقيم يمر به تيار شدته 50 امبير، يبقى كده انت معاك تيار السلك محطوط موازي لملف حلزوني، ويبعد عنه 10 سم، والحلزون 35 لفه، وطوله 88 سم. كل المعطيات موجوده، احسب كثافه الفيض شبه اللي فات. كل دورك تكتشف هتطبق ازاي قانون المحصله. هات لي كثافه الفيض عند نقطه على المحور هنا، شوف الفيضين مع بعض ولا عكس بعض ولا متعامدين وبس. طيب التيار هنا طالع من على السلك المكشوف اللي ظاهر، يعني التيار جاي من الامام للخلف، يبقى على محور الحلزون ده الفيض يتجه الى يسار الصفحه. ماشي. تيارك في السلك يمينا، يبقى تحت السلك الفيض داخل، ويعدي من فوق يبقى خارج. اذا اي نقطه على محور هذا الحلزون تعرضت لفيضين، بص لي، فيض يتجه نحو اليسار وفيض يتجه للداخل، واحد يسار وواحد داخل، يعني بينهم تعامد. يبقى هنا المفروض تطبق قاعدة فيثاغورس.
يبقى سيادتك كل اللي هتعمله ايه؟ كل الارقام المعطيات موجوده والله. هتطبق قانون السلك، معطياتك كامله موجوده تجيب النتيجه. هتطبق قانون الحلزون، معطياتك كامله موجوده تجيب النتيجه. المهم تكتشف ان دي حاله محتاجه فيثاغورس. فيثاغورس عنده تعامد المجالين، لان المجالين متعامدين. تاني ليه؟ واحد جاي يسارا واحد داخل لجوه، يبقى واحد كده وواحد كده. اي حاله تعامد تطبق فيثاغورس وانت واثق في نفسك 100%. والباقي طبعا شغل آلة. هتعمل للفيضين قاعده فيثاغورس بالجذر التربيعي المجموع مربع الاتنين. السؤال الاخير، ملف لولبي طوله 40 سم، ادي طول الملف في الحاله الاولى. اتوصل ببطاريه ليها قيمه قوى دفعه كهربيه في بي. كثافه الفيض عند منتصف محوره كان اسمها بي. قطع حلزوني، قطع جزء منه اهي الحاله الخاصه اهي، قطع 25 سم وتم توصيل الباقي بنفس البطاريه. كده وصل كام؟ 15. طوله 40، قطعت منه 25، قطعت 25 ورجعت الباقي. يبقى طوله في الحالة الأولى كان 40، وطول الجزء اللي اتوصل بعد القطع 15 سم. شكرا، خلصت. عايز ايه؟ كثافة الفيض عند منتصف محور. باشا أنا لسه قايل لك القاعدة، كثافة الفيض في حالات القطع للملف اللولبي طردية مع شدة التيار، فعكسية مع المقاومة، فعكسية مع الطول. يعني النسبة بين الفيض في الحالة الأولى إلى الثانية هو نفس نسبة التيار في الحالة الأولى إلى الثانية، هو مقلوب نسبة المقاومة في الحالة الأولى إلى الثانية، هو مقلوب نسبة الطول في الحالة الثانية إلى الأولى. دول طردي ومع دول عكسي. خلصت. طول الحالة الثانية بكام؟ 15 بعد القطع. كانت كام؟ 40 قبل القطع. بالاختصار 3 إلى 8. دي نسبة مين؟ L2 إلى L1، اللي هي R2 إلى R1، اللي هي I1 إلى I2، اللي هي B1 إلى B2. طيب يعني أقدر أقول لك كده إن B1 إلى B2 نسبتها 3 إلى 8. أنا عايز B2. اعمل مقص. يبقى كثافة الفيض الثانية 3 إلى 8. يبقى كثافة الفيض الثانية 8 على 3 من كثافة الفيض الأولى اللي هو قال لك سميها B. يبقى النتيجة النهائية 8 على 3 B. هنقف طبعا عند الحدود دي. متنساش الأسبوع اللي جاي إن شاء الله هيبقى عندك امتحان يشمل جميع أجزاء الفصل الثاني. يعني امتحان الحصة الجاية إن شاء الله على الفيض وكثافة الفيض وحالة السلك المستقيم بكل أفكارها، الملف الدائري بكل أفكاره، الحلزون بكل أفكاره، لحد قبل القوة المغناطيسية. يعني شامل، أيوة بس شامل صغنن. هيبقى إن شاء الله في 12 سؤال، 10 اختيارات و2 مقال، بس يشمل الأجزاء دي كلها. ركز كويس، لم ورايا كل حاجة بسرعة عشان الفصل ده كبير، فهيبقى عندنا إضافات جنب الشغل بتاعنا عشان نعرف نحلق على كل أفكار الأسئلة. ربنا معاكم إن شاء الله ونشوفكم على خير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.